السلام يا شباب. صديقنا شفيق رسل بعض الصور في الفيسبوك ديال شباب ولاد المدينه كنضفوا في مريزيكا. انا كنقول لهم برافو عليكم يا شباب، لان هذا العمل هذا اللي كتقوموا به الله تبارك وتعالى اللي غادي يجازيكم. كتنظفوا البحر ديال الله تبارك وتعالى، نظفتوا الارض ديال الله تبارك وتعالى. عندكم تقولوا لا هذه ماشي الخدمه ديالنا، خدمه ديال المسؤولين، الناس راه كاينين الناس مخلصين باش يديروا هذه الخدمه. راه اللي دار شي عمل يؤجر عليه، خصها تكون عندكم هذه الفكره هذه. نظفتي صافي، نظف الله تبارك وتعالى اللي غادي يجازيك. ما تلوحش كاغيط في الارض، الناس كيبولوا في الزنقه، الناس كيلوحوا الزبل. واش هاد الناس هادو ما اش عندهم فاش كيفكروا؟ ما كيقولوش بلي ان راه وسخوا الارض ديال الله تبارك وتعالى. راه كل واحد كيتحمل مسؤوليته. راه هاد الشيء هذا راه غادي يحاسبنا عليه الله تبارك وتعالى. الله تبارك وتعالى قال ومن يعمل مثقال ذره خيرا يراه ومن يعمل مثقال ذره شرا يراه. علاش انا غادي نلوح الزبل؟ بعض المرات كنكونوا واقفين مع بعض الاصدقاء في الدرب، بلا ما نقول لكم في اي بلاصه حتى كيتلح لنا الصاك ديال الزبل من الفوق. وراه الاخوه غادي يشوفوا هذا الفيديو راه غادي يعرفوا على من كنهضر، وغادي يعرفوا هما اللي نيت كانوا حاضرين معنا. حشومه هذا الشيء هذا. خصنا نعرفوا باللي ان الارض ديال الله، ما ديال حتى شي واحد. فين ما مشيتي، لا مشيتي لاوروبا، امريكان، اي بلد، الارض اللي واقف فيها ديال الله تبارك وتعالى ما نوسخهاش. هذا الشيء الفكره خصها تكون يعني خصها تدخل. ولهذا كنقول للشباب هادو اللي كيقوموا بهذه الاعمال هذه، راه هاد الاعمال هذه راه في صالح المواطن، في صالح المجتمع، ماشي اعمال شخصيه، ماشي كنظفوا لواحد الانسان اخر غادي يجي يدوز فاكونس حتى شي حاجه. وكنقول لكم حاجه اخرى، وهي انا غنكون في البلاد ان شاء الله في الصيف. كتعرفوني فين كنسكن. الا كان بحال هذا العمل هذا اجيو دقوا عليا، انا مزوق فيكم، لان بحال هذا العمل هذه انا كنموت عليها. ولكن بوحدي ما كنقدرش نديرها، لان بعض المرات كتلقى بعض الناس عندهم افكار اخرى وكيفكروا تفكير اخر. المهم واحد النهار غادي يجي غادي يغيروا الراي، وتا هما غادي يتبعوا الطريق، لان حشومه. واش كاين شي واحد غادي ينهاكم على المصلحه؟ واش واحد يقول لكم لا ما نديرش انا هذيك؟ واش اشنو فيها من ضرر؟ الواحد اللي غادي تجيو عنده تقول يا خويا عاوننا نشريو السيكان ونشريو الشطاطب باش نشطبوا الدرب. اشنو هو الضرر اللي فيها عباد الله؟ اشنو هو الضرر اللي فيها؟ اش غادي يقول لا هذيك ماشي خدمه ديالي ديال هذه؟ خص الانسان يعرف بلي ان الارض ديال الله تبارك وتعالى، ما ديال حتى شي واحد. في اي ارض تحطت الاقدام ديالكم عرفوا بلي ان الله الارض ديال الله تبارك وتعالى. الناس كيلوحوا القراعي في البحر، يلوحوا يمشيو تما ياكلوا ويخليو قشور ديال الدلاع وقشور ديال كاع الفواكه تما والسيكان، وزيد. حشومه والله العظيم، الا حشومه وعار. علاش هذيك الرمله؟ علاش حنا ما نجيوش؟ علاش حنايا؟ علاش بلدان ديال الناس اللي غير مسلمه يا صاحبي كتاكل، تحط الخبز فوق الرمله تاكلوا؟ علاش هما لمن هما كيديروا هذاك الشيء؟ لمن راه كيديروه للناس باش يستافدوا منهم ناس اخرين. علاش حنا ما نكونوش حتى حنا بحالهم؟ علاش حنا ما نمشيوش للبحر ديالنا، ما لقاو حتى كاغيط، ما لقاو حتى اسمو، ولا كاع لقينا شي كاغيط ولا شي حاجه نهزوها، ولا كان شي بوبيل نحطوها في شي بلاصه ونرميوها وننظفوا الارض ديالنا. علاش وحنايا غنبقاو ديما في هذا الشيء هذا؟ راه حشومه. وهاد الاولاد هادو الله يجازيهم بخير، برافو عليهم. ولا كان شي حاجه اخوه تعرفوني فين كنسكن، يجيو عندي للدار، غادي نكون تما ان شاء الله في العيد. كان شي حاجه بسم الله. السلام عليكم وشكرا لكم.